يلا افصل الجبل الان وارجع ورا شوي. يا ابو بدر اللي يجون من هنا بعد عقب. لا لا مو بس يا شيخ اصبر يا شيخ. ايش تقول بس يا عبد الله اصبر عليه. ارجع ورا ارجع. لا ارجع ترجع هدف عندك انا خلصت هنا. دقيقة يا شباب ايش يسمع واحد فينا. ارجع ورا ارجع. هاي وصل الدبل يلا الحين والله ما عملت عبد الله وصل عشان كذا. بس هاي شوف جرب واحدة اقوى من بس ارجع ورا في المسافة. ارجع لا توقف ارجع ارجع يا ابني حرام عليك. ضاعت عليك المسافة. يجي لو اخذ مسافة هو يدعس ويرفع هاي يحفر مكان. سامع خلاص يا ابو شباب عليك. ارجع ثاني مرة اطلع بالجبل شوف. بس وقف عنده. يلا للجبل. ما شاء الله حاول. خلي جنب مو في توصل. روح ادعس من الجبل يا شيخ. وريني يا شيخ. الجبل هذا جبل ما شغل بس ما فصل. اعطيه هذا الاحمر ما شاء الله.